مرحبا إخواني، كيفكم؟ شو أخباركم؟ كنت عم تشوف فيديو، وأنا باعتقادي بدي سميه الفيديو المضحك المبكي، لأشخاص من قوات النظام السابق وهن عم بيجبروا شخص من أصحاب الهمم على قول شيء لا يريده، والله محييه هذا الشخص مع إنه من أصحاب الهمم ضل مصمم على رأيه. خلينا نشوف الفيديو مع بعض. على الفاي، على الفاي، على الفاي. عادل، عادل يا شباب، عادل. هون، هون، هون. هذا سلم على المعلم وليد. عادل، عادل يا شباب، عادل. هذا تمام؟ بطلعك على التلفزيون، طلع فين؟ بطلعك على التلفزيون ليه؟ ايوه. قل الله، قل بالروح بالدم نفسك يا بشار. لا. ليه؟ هاي مشان ليه؟ ليه؟ لا. ليه؟ لازم اول. ليه؟ قول، قول. لك ليش بتقول؟ لا. ليه؟ طيب، قل حرية. حرية. سلم على ادم باشا، سلم عايدو. عايدو، عايدو. هنا معلم عايدو. وين؟ هون، هون. تعال، تعال ورا. وبنروح بالدم نفديك يا بشار. عم بتحبوا لبشار الاسد؟ لا. ليه؟ يا ننسى. ليه؟ لا. ليش عم تحبوا ليه؟ لا. لك ليش عم تحبوا؟ لا. يلا روح من هون لك. يلا عجل، يلا. ما زال، ما زال ما بتحبوا، يلا روح. يا روح. جدبي بده حرية. بدنا نغوصه، بدنا نغوص. يلا روح، ما راح نغوصك، ما راح نغوصك، روح، يلا روح، يلا. غوصوا، غوصوا، غوصوا. انا بحب. بتحبه؟ بتحبوا لبشار؟ بتحبه؟ وبنروح بالدم نفديك يا بشار. لا عم، لا عم، لا عم، اقتله خالص. لا عم، اقتله خالص. غوصوا، غوصوا، غوصوا. اقتله. غوصوا يا. لا، لا، لا. اقتله. وبنروح بالدم نفديك يا بشار. بتقول؟ لا. اقتله. لا. قول حرية. لا. اقتله خالص اللي هو. لا، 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 لا. اقتله وريحني منه. اقتله، اقتله. بعد عيفه، بعد اتركه. خلص، اتركه. عيفه شوي، عيفه.